بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، ثم أما بعد. أحبابنا الكرام، النهارده موعدنا مع إحدى النساء كانت جالسة في إحدى المطارات، وكانت منتظرة الرحلة بتاعتها عشان هتسافر من مكان لمكان، وبينما هي جالسة في انتظار إقلاع الطائرة، والطائرة بقى يعني أنتم عارفين المطار بيبقى الإنسان متوتر وقلقان وهاعمل إيه وهاركب إزاي وهاوصل وكذا وكذا، غير الخوف الطبيعي من الطيران. فقالت طيب بما إن أنا منتظرة أروح أشتري كتاب أتسلى فيه وأشتري كيس حلوى أقعد آكل فيه كده أنقنق فيه وأنا قاعدة يعني. قامت صاحبتنا وراحت إلى إحدى المحلات هناك واشترت كتاب واشترت كيس حلوى، وراحت قعدت في مكان من الأماكن، فتحت الكتاب وبتمد إيديها على كيس حلوى اللي جنبها، وابتدت تاخد منه. لاحظت ان في ست قاعده جنبها، هي بتمد ايدها تاخد والست برضه بتمد ايدها تاخد. قالت ايه ده، حاجه غريبه جدا، لكن مش مشكله، جايز الست يعني جعانه او ما شابه. لاحظت كل ما تمد ايدها تاخد من الكيس، الست تمد ايدها وتاخد من الكيس. بصت للست، الست ابتسمت لها ابتسامه خفيفه وما كانش فيه اي رد فعل. انا مش بخيله مش انسانه مش كويسه ولا حاجه، بس دي قله ذوق. ايه اللي بيحصل ده؟ المفروض ان هي تستاذني، يعني الكيس بتاعي. المهم قعدت تمد ايدها، التانية تمد ايدها، ولسه هتكلم الست ديت وتقول لها ان دي بصراحه قله ادب ودي قله ذوق، والمفروض ان انت تستاذنيني. صحيح كيس الحلوى ده مش غالي وكده، لكن يعني المفروض يبقى فيه ذوق. فوجئت ان الست بتحط ايدها في الكيس، لقت اخر قطعه من الحلوى موجوده في الكيس، قطمتها نصين واخدت جزء من الحلوى واعطت لصاحبتنا دي جزء. الست اخدت الجزء وهي خلاص يعني بلغ بيها الزعل موضعه، لكن جه صوت المذيع بتاع المطار ان الطياره على وشك الاقلاع، يجب التوجه الى البوابه كذا وكذا. لمت حاجتها ومشيت ومسكت الكتاب في ايدها وطلعت على الطياره، دخلت الطياره وقعدت في كرسيها. وبعد ما قعدت قالت بقى ايه، احط الكتاب جوه الشنطه بتاعتي. وهنا كانت المفاجاه، تفتح شنطتها لقت الكيس الحلوى بتاعها مقفول زي ما هو، لم يمس. كيس الحلوى بتاعها مش هو الكيس اللي كانت بتاكل منه، ده كان الكيس بتاع الست التانية، والست التانية هي اللي كانت سامحة لها انها تاكل. هنا الادوار اتغيرت واتقلبت. اصبح بدل ما كانت هي زعلانة ومتضايقة وان الست التانية قليلة الذوق والست التانية كذا وكذا، اكتشفت ان للاسف هي اللي كانت وقحة وهي اللي كانت قليلة الذوق، وان الست التانية اتعاملت معاها بقمة الادب وقمة الاخلاق وقمة يعني الإنسانية، وما قالتلهاش حاجة. كتير من المواقف بنحكم بيها على الناس بأحكام ونحس إن أحكامنا صحيحة، وكمان بنمسك نفسنا وعشان ما ناخدش معاهم ردة فعل، ونكتشف بعد كده إن هم اللي كانوا صح وإحنا اللي كنا خطأ. هم اللي كانوا بيبذلوا لينا وإحنا اللي كنا بناخد منهم. وللأسف الشديد ده بيحصل كتير قوي بينا. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبنا. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.